بتهيألي مدام ماري هنا يبقى ديموس هنا. هتكلميها؟ طبعا عشان انت تطمن جمعة. مالك جمعة؟ عندي صداع فظيع. في اسبرو عندي في الشنطة. الو ماري انت فين؟ لا احنا هنا. تعالي. اورايت. اخدت الاسبرو؟ ايوه. طب خد 100 جنيه. ايه؟ قلت ايه؟ خد 100 جنيه من الشنطة. ليه؟ لحد ما تقابل بابا. مين؟ بابا مستر ديبي. هو انا هقابله؟ ضروري. امتى؟ بعد يوم او اتنين، مش عارفة لسه. طب ليه؟ عشان انت لازم تمسك شغل هنا في بريستل. مين قال؟ انا قلت جمعة. ايه مش عاوز تمسك شغل عند بابا؟ جوجو اصل انا يس. ايوه يا ميري، ايه الاخبار؟ كله تمام. ايوه وصلوا من نص ساعه. قالت له واديت له فلوس كمان. طيب اسمعيني كويس وفتحي لي ودانك. ايه جمعة ما قلتليش انت مش عاوز تمسك شغل كويس عند مستر ديفيد؟ انا ما قلتش كده بس. اورايت باي باي. مالك جمعة؟ مالك حبيبي؟ مش عارف يا جوجو، مش عارف. اخدت 100 جنيه؟ جود، عشان تبعت فلوس لماما في مصر. انت ايه اللي عرفك بحاجه زي كده؟ انت قلت جمعة. انا قلت حاجات كتير. امتى؟ في بار ستار، في عربيه. حاجات كتير زي ايه؟ زي الشركه بتاعتك دي انا قلتها، وزي مراتك اللي مش بتشوف. وايه كمان؟ ايه جمعة مالك؟ على العموم بقى انا ما عنديش حاجه اخديها. لكن انتوا ليه بتكرهونا جمعة؟ بنكرهكم؟ طبعا. ازاي؟ احنا بنحبكم قوي. لا جمعة لا. هو ايه ده اللي لا؟ انتوا مصريين مش بتحبونا ابدا. يمكن عشان استعمرتونا دي 70 سنه. لا جمعة لا مش دي. هو ايه ده اللي مش دي؟ مش انجليز. امال انتوا تبقوا مين؟ احنا يهود. بس يهودية. ومين قالك اللي احنا بنكره اليهود؟ انتوا حبيبي عايزين ترمونا في بحر متوسط. احنا؟ مين اللي قال؟ هو ليكي حق. انكم بتكرهونا؟ لا اصل محدش بيقول لكم الحقيقة. طب انت قول حقيقة جمعة.
والحقيقة اللي احنا ما بنكرهش يعني اليهود. انا اصلي زي ما قلت لك من السويس، كان في يهود في السويس، في مصر يعني كان في يهود كمان. حتى واحنا عيال صغيرين في السويس كنا بنلعب مع عيال زينا كانوا يهود برضو، كان منهم واد اسمه ازاك. لا والله كان اسمه ازاك، كنا بنقول له يلا زكي، كنا مسمينه زكي. يعني انت بتحبني؟ ايه؟ انت بتحبني جمعة؟ اصل كمان يعني ما هو مش احنا كمان بقى اللي طردنا الشعب بحاله من ارضه. بس دي ارض بتاعتنا من زمان؟ لا ما هو يعني انت عارفه كلامك ده معناه ايه؟ قول حبيبي. معناه يعني لو الالمان مثلا او الفرنسويين جم من انجلترا وراحوا طاردين شعب الانجليزي بحاله من الارض بتاعته وقعدوا فيها وقالوا لكم الارض دي بتاعتنا من زمان، هتعملوا ايه؟ انت مش فهمانه يا جوجو. يعني بلاش تتكلم جوجو. جوجو انت عايزه ايه؟ عاوزه احبك. ادخل. هلو جوجو، ازيك؟